عليكم، اهلا وسهلا الكبيدات. اليوم جيتكم بواحد الخبر، واحد الخبر غزال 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 تبارك الله. شوفوا، سنة سعيدة وكل عام وأنتم بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير و toujours عاش الملك أخوتي. المهم اليوم راني جبت لكم واحد الخبر فن صحاب الجالية أخوتي. راه داكشي اللي كانوا كيقولوا غادي ما تديو هادي ما تديو هادي، كلشي دابا سناو عليه، غادي تديو كلشي. لحقاش الواحد كيبدل شي حاجة في الدار كتبقى عنده ديك الحاجه، كيبغي يديها لبلادو، كيبغي يديها لدارو في المغرب، كيبغي علاش لا، كتكون جديده، كنبدلو les meubles، كنبدلو هادي، كنبغيو زعما نديوهم بلادنا، ما فيها مشكل. علاش غادي نبقاو نشريو في تما وزيدون ماشي بحال بحال، ماشي بحال هنا بحال تما. الحاجة كتبقى لك الثلاجة ولا فريجيدير ولا congélateur ولا المهم ولا شي آلة ديال شي حاجه، المهم كتبغي تديها، ما كتبغيش المهم كتكون جديده، كتبدلي الفراش، كتبغي تدي الكراسه، كتبغي تدي الطابله، كتبغي تدي هادي. علاش غادي نرميوهم ولا غادي باقيين جداد ومزيونين وكلشي؟ والله ما نديوهم لديورنا، لحقاش لهي هنايا كيديروا لنا الكريدي، كنهزو ماشي ال crédit mais كتشري حاجة كتخلصيها على اربعة الخطرات، على جوج الخطرات، على ثلاثة الخطرات، ماشي بحال المغرب كتشري كلشي بالفلوس وكلشي. ومع دابا الازمة وداكشي، ايوا راه الناس اخوتي راهم مساكن فرحانين دابا. المهم فرحوا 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 يا الجاليه. المهم اللي عندها شي فريغو، اللي عندها شي ثلاجه، اللي عندها شي congélateur، اللي عندها شي آلة عجين، اللي عندها شي cafetière، اللي عندها شي la télé، شي meuble، شي fauteuil، شي طبله وكراسه، المهم راه حلو باش تدخلوا كل شيء يا البنات. يلا مع السلامة والى فيديو اخر ان شاء الله.